السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. راكم تشوفوا عارف، وبعثوا لي جماعة تبعوا فيا. راك تشوف كي داروا لي، parce que علاه قلنا كلمة الحق برك. هذه الدولة شوف واش يدير. partagez هذا الفيديو خاوتي، الله يحفظكم. تبعوني حتى لعند الدار، مش تمشي انا ما على باليش. كانوا في الواطي يتبعوا فيا، في الواطي كانوا يتبعوا فيا. partagez هذا الفيديو خاوتي، ومعاهم عارف مشاكرة. راكم تشوفوا، وداو لي تليفون تاع الزوج. On sait jamais كاش ما يبيبلي ولا عفسه خاطيني خاطي. راهم داو لي تليفون تاع الزوج. عارف مشاكرة مع جماعة ما عرفتهم، ما عقدتش عليهم. كاين واحد معاهم جايبين معاهم واحد كحلوش، واحد négro، هما ثلاثة تاع الناس. ضربوني barrière تحت في رجلي. المهم السلام عليكم خوتي، partagez la vidéo. السلام عليكم.